الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم نستهل بها دورة الحماية التفاضلية، فكونوا معنا. ملهم نهضة وطن. يوصل بدورة الديفرنشال بروتكشن لمهندسي التستنج والكوميشننج ومهندسي الصيانة والتشغيل، بالإضافة إلى مهندسي التصميم سواء كانوا من أصحاب الخبرات والمتمرسين أو حتى المهندسين الجدد، بالإضافة إلى طلاب الجامعات في مراحلهم النهائية للتعرف على سوق العمل بشكل أفضل وعملي. هذه الدورة سوف تكون بإذن الله مرجع لحل كثير من مشاكل تطبيق الحمايات بشكل خاطئ. ملهم نهضة وطن. قبل أن ندخل إلى شرح تفاصيل الحماية التفاضلية يجب أن نسأل أنفسنا هذا السؤال: لماذا نحن بحاجة للبحث عن بديل للأوفر كارنت بروتكشن؟ الأوفر كارنت بروتكشن على الرغم من بساطتها وسهولة التعامل معها إلا أنها لا تلبي جميع البروتكشن ريكويرمنتس للباور سيستم، لذا تم مواجهة صعوبة في تطبيق مبدأ الأوفر كارنت لعدة أسباب، منها أنه يصعب عمل تنسيق زمني دقيق إذا كانت الشبكة معقدة. وقد لاحظنا أيضا في دورة الأوفر كارنت ريليز السابقة بأن زمن الفصل التريبنج تايم يزداد تدريجيا كلما اقتربنا من المصدر بغض النظر عن طريقة التدرج المستخدمة، وهذا بدوره قد يشكل خطرا على محطات التوليد وكذلك محطات التحويل، وقد يؤثر تأثير مباشر على اتزان الشبكة لحظة حدوث العطل. لاحظ معي التدرج الزمني في هذا الشكل، أن زمن الفصل سوف يرتفع كلما اقتربت من المصدر، فإذا حدث عطل في هذه المنطقة فإن زمن الفصل سوف يكون 700 ملي سكند، وهو زمن مرتفع نسبيا، وسبب الارتفاع أصلا هو تحقيق التنسيق الزمني بين بقية الريليز. في حال كان العطل في هذه المنطقة فيجب أن يفصل الريلي R بعد زمن مقداره 100 ملي سكند، فإذا لم يفصل R لأي سبب كان فيجب أن يفصل الريلي H، فإذا لم يفصل H فيجب أن يفصل الريلي الأبعد وهو G، والأمر يتم بشكل تدريجي. لاحظ أنه عند حدوث عطل في هذه المنطقة فإن الثلاث ريليهات سوف تشعر بهذا العطل، وعليه فإن الثلاث ريليهات سوف تصدر إشارة ستارت سيجنال في نفس اللحظة، وهذا يعني أن العد التنازلي للتريبنج تايم للثلاث ريليهات سوف يبدأ في آن واحد. فإذا لم يفصل القاطع R أو الريلي R بعد 100 ملي سكند فإن الريلي H سوف يفصل بعد 300 ملي سكند وليس 400، لأننا قلنا لكم أن كلا التايمرز بدأوا في نفس اللحظة، وكأن الريلي H أعطى مهلة مقدارها 100 ملي سكند للريلي R حتى يصدر إشارة الفصل الخاص به إلى السيركت بريكر. ملهم نهضة وطن. ومن مشاكل الأوفر كارنت ريليز أيضا أنها لن تصلح أن تكون مين بروتكشن لمحول مثلا، لأنها لن تكون قادرة على تمييز مكان العطل بالضبط، حيث الأوفر كارنت ريليز ستبقى عاجزة عن تحديد مكان العطل، هل هو داخل العنصر المراد حمايته أم خارجه، حيث ستشعر هذه الريليز بالعطل بمجرد زيادة التيار عن قيمة السيتنج الموضوعة في داخلها بغض النظر عن مكان العطل. وفي الخطوط القصيرة يصعب على الأوفر كارنت ريليز التمييز بين قيم تيار العطل في بداية السكشن مثلا وبين قيمته في السكشن الذي يليه. إذن الأوفر كارنت ريلي سوف يقول لي أنه شعر بوجود عطل ما على الشبكة الكهربائية، ولكنه ليس له علاقة بتحديد مكان أو موقع العطل بالضبط أو العنصر الذي حدث عليه الأوفر كارنت، هل هو على الأوفر هيد لاين أو على المحول أو على المكثفات أو الموتورز وهكذا. كانت هذه المشاكل وغيرها الدافع الأساسي في البحث عن أسلوب حماية مختلف، فنشأ مفهوم اليونت بروتكشن، حماية الوحدة، وهي حماية منطقة أو زون محددة في الشبكة الكهربائية بشكل مستقل تماما عن غيرها. مفهوم اليونت بروتكشن يطلق على أي حماية يعتمد تشغيلها على مقارنة كميات كهربائية سواء كانت تيار أو جهد بين بداية المنطقة المراد حمايتها وبين نهايتها، وبالتالي فإن مبدأ عمل اليونت بروتكشن يعتمد بشكل أساسي على تحديد الاتجاه النسبي لتيار العطل، ولا يمكن تحديد الاتجاه إلا من خلال مقارنة القيم التي تم قياسها في بداية ونهاية كل زون مقدارا واتجاها ماجنتيوك and phase angle. وهذا المبدأ هو العامل الأساسي الذي يعتمد عليه كثير من أنظمة الحماية. في البداية يجب أن نتفق على مصطلح أو تعريف كلمة اتجاه،
حتى تكون هي اللبنة الأساسية لبداية فهمنا في هذه الدورة. فإذا كان التيار خارج من البسبار باتجاه الفيدر فإنه يعتبر موجب، وإذا كان خارج من الفيدر باتجاه البسبار فإنه يعتبر سالب. فكما نلاحظ في هذه الصورة فإن التيار الخارج من بسبار جي يعتبر موجب، بينما نفس التيار الداخل إلى بسبار H يعتبر سالب. وفي نفس الوقت فإننا نعتبر أن كلا التيارين المتجهين لتغذية منطقة العطل في الخط HG بأنهم موجبان، وذلك لأنهم خارجين من البسبار وداخلين إلى الفيدر المعطل. فإذا افترضنا بأن التيار الموجب الداخل إلى الخط قيمته 1 أمبير بزاوية 0، فإن التيار السالب الخارج من هذا الخط يجب أن تكون قيمته 1 أمبير بزاوية 180 درجة. ولا فرق في القول بأن محصلة التيارات على هذا الخط هي 1 ناقص 1، أو أن نقول هي 1 في زاوية 0 زائد 1 في زاوية 180 درجة، فإن كلا المحصلتين سوف تبقى صفر. ويمكن لنا القول بطريقة مختلفة أن التيار الداخل إلى البروتكتد زون يعتبر موجب، بينما التيار الخارج من هذا البروتكتد زون يعتبر سالب. إذا محصلة مجموع التيارات في سكشن جي اتش السليم يجب أن تكون صفر، بينما محصلة مجموع التيارات في سكشن اتش جي والذي حدث عليه العطل هو 2 أمبير كما هو ظاهر أمامك في هذه الصورة. إهمال هذه القاعدة سوف يوقعك في مشاكل كثيرة أثناء اختبارات الاستابيليتي، وبالأخص عند تحديد حدود المنطقة المراد حمايتها. وهذه القاعدة تتوافق مع جميع الأنظمة العالمية لتحليل الشبكات الكهربائية. وهنا أيضا تأتي أهمية التركيز على السيتي بولاريتي في تحديد دخول وخروج التيار. فلو كانت البولاريتي خاطئة فإن الريلي سوف يعتبر كل التيارات الداخلة وكأنها خارجة، وكل التيارات الخارجة وكأنها داخلة. وكما قلنا من قبل في حلقة رقم 15 والتي هي بعنوان سيتي لوكيشن على قناتنا على اليوتيوب، فإن مكان وضع السيتي هو الذي يحدد بداية ونهاية كل زون مراد حمايتها، بالإضافة إلى أن هذا السيتي هو الذي يراقب جميع التيارات الداخلة والخارجة إلى هذا البروتكتد زون. لذا يجب تحديد مكان تركيب السيتي بطريقة استراتيجية بحيث تحقق لي overlapping protection بين مناطق الحماية المختلفة. ملهم، نهضة وطن. تعتبر الحماية التفاضلية هي أحد أشكال اليونت بروتكشن، والتي تتميز بقدرتها على تمييز الأعطال التي تحدث داخل المنطقة المراد حمايتها عن خارجها. لذا يمكن القول بأن الديفرنشال بروتكشن هي يونت بروتكشن، ولكننا لا يمكن أن نقول بأن كل يونت بروتكشن هي ديفرنشال بروتكشن. فمن أشكال اليونت بروتكشن هي التي تعتمد على الدايركشنال كومباريجن أو الديستانس تيلي بروتكشن سكيمز أو فكرة الفيز كومباريجن بروتكشن، والتي سوف يتم نقاشها في هذه الدورة. المقصود بمصطلح يونت أو الوحدة هي المولد بحد ذاته أو المحول أو البسبار أو الخط. وفي كل الأحوال فإن الديفرنشال ريلي يجب أن لا يعمل إلا إذا كان العطل في داخل حدود المنطقة المراد حمايتها، وهذا يعني أنه يجب أن لا يشعر بأي عطل خارج حدود المنطقة المراد حمايتها مهما كانت قيمته. وهذا يعني بأنه إذا حدث عطل على المحول فإن الديفرنشال ريلي الخاصة بالمحول هي المسؤولة عن قطع إمداد التغذية لهذا العطل على المحول من خلال فتح قاطعي السيركت بريكر على الهاي فولتج سايد وعلى اللو فولتج سايد. أما إذا حدث عطل على الخط فإن الحماية التفاضلية لهذا الخط هي المسؤولة عن عزل الخط وقطع إمداد تغذية العطل على هذا الخط من خلال فتح اللوكال والريموت سيركت بريكر. وإذا حدث عطل على البسبار فإن الحماية التفاضلية للبسبار هي المسؤولة عن هذه المنطقة، ويجب عليها أن تفصل جميع القواطع التي فيها احتمال أن يتم تغذية العطل من خلالها. وجميع هذه الحمايات مستقلة عن بعضها البعض تماما. أما في وقاية المولدات فنريد التنويه أن فيها أمرين غريبين تختلف فيها عن حماية بقية عناصر الشبكة الكهربائية، فما هما؟ أما الاختلاف الأول فإنه من المعلوم أنك حين تريد عمل وقاية لكيبل فإننا نضع منظومة الوقاية الخاصة بالكيبل وتحديدا السيركت بريكر في أول الكيبل. فإذا حدث عطل أمام السيركت بريكر فسوف يتم فتح هذا السيركت بريكر لعزل الكيبل.
أما في حالة حماية المولدات فإن السيركت بريكر يفصل في حال وجود أعطال خلف السيركت بريكر وليس أمامه، وهذا عكس حماية كل عناصر منظومة الشبكة الكهربائية. أما الاختلاف الثاني فإنه في حال اكتشاف عطل على أي عنصر من عناصر الشبكة الكهربائية فسيتم عزل العطل من خلال فتح السيركت بريكر وتنتهي القصة. أما في حالة المولد فإن فصل القاطع فقط لن يعزل العطل، بل إن العطل سيستمر حتى بعد فصل الجنريتور سيركت بريكر، لأنه بمجرد فتح القاطع أمام المولد فسيتم عزل تغذية العطل من جهة الشبكة، ولكن تغذية العطل ستبقى مستمرة من جهة المولد، وهذا عكس حماية كل عناصر الشبكة التي يتم تأمينها وعزلها لحظة العطل بمجرد فتح السيركت بريكر. والحل في حالة حماية المولدات أنه في حال فصل السيركت بريكر فإنه يجب وفي نفس الوقت أن يتم فصل التوربينة، وكذلك عمل دي انرجايزنج للإكزايتور، وإلا سيستمر العطل متغذيا من ملفات المولد التي لا تزال تدور وتولد كهرباء. نريد التنويه أن ذكر مصطلح يونيتي بروتكشن في الستاندرد الأمريكي يقصد به الحماية المقدمة للمولد فقط، أما في الستاندرد الأوروبي فإن مصطلح يونيتي بروتكشن المقصود به حماية وحدة أو عنصر في الشبكة الكهربائية سواء كان لاين أو ترانسفورمر أو بسبار أو موتورز أو غيره. تم تطبيق الديفرنشال بروتكشن بشكل فعلي في نهاية القرن ال19 وكانت من أوائل أنظمة الحماية الكهربائية المستخدمة على الإطلاق. عندما نقول لك ديفرنشال ريلي فإن ترجمتها باللغة العربية هي المرحل التفاضلي أو المرحل الفرقي، مع العلم بأن المراجع العربية اختلفت فيما بينها في ترجمة كلمة ريلي، فمنهم من قال أنه مرحل بمعنى أنه يقوم بترحيل إشارة التريب إلى السيركت بريكر، ومنهم من قال أنه مناول بمعنى أنه يناول أو يعطي إشارة التريب إلى السيركت بريكر، وآخرون قالوا أنه متمم الذي يتمم عملية التريبنج للسيركت بريكر. فالاختلاف يصنع الجمال، والأهم أن تبقى النقاط المشتركة هي محور الاهتمام، وبغض النظر هو مرحل مناول متمم فالعبرة في الحكم على الأشياء بالمسميات لا بالأسماء. وفي بعض المراجع العربية فسرت أو ترجمت كلمة ديفرنشال ريلي بالمرحل الفرقي، وهي ترجمة دقيقة وحرفية، فمعنى كلمة الفرق يختلف عن معنى كلمة الطرح تماما. فمثلا إذا قلت لك ما نتيجة طرح 5 من 4 فسوف تجيب بأنها -1، بينما لو قلت لك ما الفرق بين 4 و5 فسوف تجيب بأنها 1. إذن الاختلاف بين الفرق والطرح هي بالإشارة السالبة، وكأننا نقول بأن الفرق هي القيمة المطلقة لنتيجة الطرح. وإذا ذكرت لك مصطلح القيمة المطلقة فهذا يعني أن النتيجة يجب أن تكون دائما موجبة، وأن الإشارة غير مهمة بالنسبة لي. ملهم. نهضة وطن. إذن من تعريف كلمة ديفرنشال نستنتج شيئين: الأول أن هناك مقارنة بين قيمتين، والشيء الثاني أن نتيجة هذه المقارنة يجب أن تكون موجبة، وهذا يعني أننا لا يهمنا أي من القيمتين أكبر من الأخرى بقدر ما يهمنا الفرق بينهما. تعتمد فكرة عمل الديفرنشال بروتكشن على قياس مجموع التيارات الداخلة على المنطقة المراد حمايتها ومقارنتها بمجموع التيارات الخارجة منها، معتمدا على قانون كيرشوف الأول للتيار، والذي ينص مبدأه على أن جميع التيارات الداخلة إلى منطقة معينة والتي نسميها هنا البروتكتد زون يجب أن يساوي مجموع التيارات الخارجة منها، وبالتالي فإن الفرق بينهم الأصل به أن يساوي 0، وإن أي اختلاف بين التيارات الخارجة عن الداخلة أو أن المجموع الاتجاهي لمجموع هذه التيارات لا يساوي 0 لهو أكبر دليل على وجود عطل داخلي بينهما. فإذا اختلفت التيارات الخارجة عن الداخلة فإن الفرق بينهم هو ما نسميه بالديفرنشال كرنت، أو قد نسميه بالأوبريتنج كرنت، وهذا النوع من الريليهات هو ما يسمى بالكرنت بالانس ديفرنشال ريلي، مع العلم بأن هناك أنواع أخرى من الديفرنشال بروتكشن يعتمد مبدأ عملها على قياس الفولتية وليس التيار، وهي ما تسمى بالفولتج بالانس ديفرنشال ريلي، وهي نادر ما يتم استخدامها في الوقت الحالي وسوف نتحدث عنها لاحقا. عند استخدام الكرنت بالانس ديفرنشال ريلي ففي الظروف الطبيعية فإن مجموع التيارات الداخلة إلى نقطة يجب أن يساوي مجموع التيارات الخارجة منها،
وبالتالي فإن الفرق بينهم أو الديفرنشال كرنت يجب أن يساوي صفر نظريا. والمقصود بكلمة مجموع التيارات الداخلي والخارجي يقصد به المجموع الاتجاهي كفيكتور سميشن، والذي يتم التركيز فيه على المقدار والاتجاه، وليس المقصود به الجمع الجبري. حيث أذكر أنه قال لي مرة أحد المهندسين أن بعض الريليهات تقوم بعمل جمع اتجاهي لإيجاد الديفرنشال كرنت، والبعض الآخر يقوم بطرحها، وهذا خاطئ تماما. فجميع الريليهات تقوم بعمل فيكتور سميشن جمع اتجاهي لإيجاد قيمة الديفرنشال كرنت. في حالة حدوث عطل داخل المنطقة المراد حمايتها، فإن تيار الدخول حتما سيختلف عن تيار الخروج في المقدار والاتجاه، وهذا سوف يحدث فرقا يسبب ظهور ما اسميناه بالديفرنشال كرنت. فإذا تجاوزت قيمة هذا الديفرنشال كرنت قيمة الديفرنشال كرنت سيتنج الموضوع داخل الريلي، فإن هذا سوف يسبب تشغيل الديفرنشال ريلي. وهذه فكرة عمل الريلي بكل بساطة، وكأننا نتعامل معها بصيغة الاف كونديشنال في برمجية الحاسوب. اف مجموع التيارات الاتجاهي أكبر من الديفرنشال كرنت سيتنج، then أصدر إشارة ديفرنشال تريب. وبالتالي فإننا نستنتج بأن ظهور ديفرنشال كرنت هو دليل على وجود internal faults نظريا، ولكننا قمنا بوضع الديفرنشال كرنت سيتنج لزيادة الأمان ولتجنب حدوث أي مال أوبريشن أو تشغيل خاطئ للريلي بسبب وجود مشاكل عملية عديدة، منها السي تي ايرور مثلا، والتي سوف نشرح تفاصيلها في الحلقات القادمة. وزيادة قيمة هذا السيتنج يعني نقصان في حساسية الريلي، بينما تقليل قيمة هذا السيتنج هو بمثابة زيادة حساسيته. تطبيق فكرة الديفرنشال بروتكشن على أرض الواقع يعتبر بسيط في حال كانت الأجزاء المراد حمايتها محصورة في منطقة جغرافية محددة كالجنريتور أو الترانسفورمر أو البسبار، والتي تكون فيها السيتيز على كلا الطرفين قريبة من بعضها. وفي هذه الحالة يتم توصيل جميع السيتي وايرز إلى الريلي بشكل مباشر. أما في حالة الهاي فولتج كيبلز أو الأوفر هيد لاين، فإننا نقوم بتوصيل اللوكال سيتي إلى الريلي بشكل مباشر، ونضطر إلى نقل التيارات المقاسة من الطرف الآخر عبر مسافات طويلة حتى نتمكن من مقارنتها. ويتم نقل هذه التيارات للطرف الآخر باستخدام ما يسمى بالبايلوت واير، وهي سبيشال كوميونيكيشن كيبل يتم توصيلها إلى الريلي، وتستخدم للمسافات التي تصل حتى 25 كيلومتر تقريبا. أما في ريليهات الديفرنشال بروتكشن الحديثة، فأصبح بالإمكان استخدام ما يسمى بالديجيتال كوميونيكيشن التي تستخدم الفايبر اوبتيك كيبلز لللونج اوفر هيد لاينز للمسافات التي تصل حتى 100 كيلومتر تقريبا. اما الهاي امبيدنس ديفرنشال بروتكشن فهو نوع خاص ومختلف من الديفرنشال بروتكشن، حيث نقوم بتوصيل مقاومة عالية على التوالي معه. والهدف من وضع هذه المقاومة على التوالي هو اللي تساعدني لتحقيق استقرارية عالية لنظام الحماية، وخاصة عند حدوث عطل خارج المنطقة المراد حمايتها external fault جعل احد السيتيز يدخل في مرحلة ساتوريشن. وعادة ما نستخدم هذا النوع من الحمايات مع الجنريتور والبسبار والترانسفورمر والرياكتورز وحتى الموتورز، والتي تكون فيه جميع السيتيز متصلة بشكل مباشر إلى الريلي. ولكن من سلبياته أنه يجب أن تكون جميع السيتيز المتصلة إليه متماثلة تماما بجميع المواصفات. الهدف من هذه الحلقة هو شرح مبدأ عمل الديفرنشال بروتكشن بشكل عام، وإعطاء نظرة شمولية عنه دون الدخول إلى التفاصيل والتي سوف نتطرق إليها في الحلقات القادمة. في الحلقة القادمة سوف نتكلم عن تاريخ تطور الريليز، وكيف أنها صنفت حسب التكنولوجيا المستخدمة إلى عدة أنواع: الإلكتروميكانيكال والستاتيك والديجيتال والنيوميريكال ريليز. وسوف نتطرق إلى معرفة ما هي القيود التي فرضتها هذه التكنولوجيا المستخدمة مما جعل قدراتها متفاوتة. فكونوا معنا، نلقاكم على خير.